على ذكر الولايات، رايك شو تمشي معانا جدا شمال كردفان؟ جدا. كردفان الغرة خيرا جوا وبرا. نشاهد هذا التقرير عن جبل كردفان. جاءت أهمية جبل كردفان وازدادت مساحة عشقه ومحبته عند أهل كردفان، كونه أصل الاسم الذي سمي به إقليم كردفان بحسب إحدى الروايات، ونسبة لقربه من مدينة الأبيض على الناحية الجنوبية الشرقية، صار متنفسا لأهل المدينة في الأمسيات وأيام العطلات، فهو يتمتع بطبيعة رائعة تحفه الوديان الموسمية من كل جانب، وهي مقصد الباحثين عن الاستجمام وقت النهار. وعقب تناول وجبة الغداء تتحول هذه الجموع إلى سفح الجبل، حيث تقام الاحتفالات والسباقات والتباري في مهارة تسلق الجبل. في هذه الأمسية مثلا تقام احتفالية ترفيهية بواسطة وزارة الإعلام والثقافة لربط الناس بتقليد توارثوه منذ القدم، وثانيا لإشاعة ثقافة السياحة في كردفان وجذب الاستثمار لهذه المنطقة الوعدة. وقد أبدع فنان كردفان عبد الرحمن عبد الله في تحريك كوامن الطرب الأصيل، وأشاع جوا من السعادة على مرتادي الجبل. لم ينسى هذا الرائع جمهوره الذي آذره بالدعاء والتضرع إبان محنة مرضه، حتى عاد أكثر توهجا وإبداعا ووفاء لأهل كردفان. كثيرا ما تتكرر هذه المشاهد، فالأجواء هنا رائعة، بعفوية يتعامل الجميع، كريمون بطبعهم، يشاركونك في كل مناسبة حتى لو كنت غريبا عنهم. هنا كل الأعمار متواجدة، وكل الأغنيات التي شكلت الوجدان الكردفاني حاضرة، كل شيء يسير من دون بروتوكول. في هذه الساحة يتواجد الوزراء والمستشارون وقادة العمل التنفيذي والسياسي وضيوف المدينة من المناطق الأخرى ليشهدوا هذه الاحتفالية الخاصة. يبدو أن هذه الأجواء الاحتفالية أعادت لبلوم الغرب ماض حبيب، فهو ما أن يلمح أي مشهد في هذه الأرجاء المبهرة حتى يحضره من الذاكرة لحن يجسده. أما المساء في جبل كردفان فهو حكاية لوحده، تتزاحم الألوان وتتراءى من على البعد تشكيلات من مصابيح السيارات الملونة، ويرجع من جوف الجبل صدى أبواق السيارات وهي تتنافس مع تلك التي جاءت تحمل العائدين لعروس الرمال من العاصمة والمدن الأخرى لأخذ الأولوية في ارتياد الطريق نحو الأبيض، وشدو الغانمين راحة النفس بعد يوم ترفيهي جميل تشكل مزفة من الألحان. ما من شك أن جبل كردفان يمتلك ناصية الإلفة والعشق من أهل كردفان وزوارها، فالطريق الرابط بينها ومدن البلاد من الناحية الشرقية يمر بين ذراعي الجبل صعودا من ناحية ونزولا إلى الناحية الأخرى، لذلك هو يودع المغادرين منها ويستقبل القادمين إليها برحابة تعطيك انطباعا إيجابيا بسماحة الناس هنا وتماسك الرابط الاجتماعي بينهم.
شكرا لزميلنا عبد اللطيف عبد الله من خلال هذا التقرير الجميل.